علاش خاصنا نديرو نعال طبية او les semelles orthopédiques sur mesure مصممه خصيصا لمعالجة الشوكة العظميه في الكعب، دعم الكعب وتحسين الوقفه، بحيث ان les semelles orthopédiques sur mesure كيعاونوا باش تبقى الوقفة ديالنا او البنية نتاعنا زوينه، يعني une bonne posture، كيصحوا الوقفة ديالنا قداش ما كيبقاش الضغط كله نازل على الكعب. تحسين الدورة الدموية، بالدعم اللي كيعطيو les semelles orthopédiques الدم كيدور مزيان في الارجل، وهذا كيعطينا راحة وكيخفف من الالتهاب. تقليل التعب اليومي، السميلات اللي على المرقات كينقصوا من التعب بعد ساعات الوقوف او المشي بزاف. وقاية من تشقق الكعب، بفضل توزيع الضغط كنحميو الارجل نتاعنا من الجفاف والتشققات في الكعب. بفضل les semelles orthopédiques sur mesure اللي كيتصاوبوا مخصوص ليك، يعني راحتك كتكون مضمونه كيف ما كان نوع الحذاء اللي كتلبسو، سواء كنتي في الخدمه، في خرجات او في الرياضه. السميلات اللي عند المركز كيعطيوك راحة بدون الام.